نعيمان. ايش الحلاقة ما عجبتني، طلع الشعرية، ايش هذا؟ وقف، قوم اطلع برا ولا قوم عمرينك تا الحساب. اين حساب؟ حليق. شعري طيب، شعري طيب. يلا. ايش مشان شعري يا زلمة؟ يا عم على الزحمة. السلام عليكم. وعليكم السلام. بدي احلق. صف الدور. اللي بعده. انا. العالم تبرك مو تشطح، بروك. بارك. ها انت هيك بارك؟ ايه. حقك علي. معلم انت مبين عليك شغل مافيات وتقال، في برا دوريات عم يدوروا على المافيات وعم يلمون على الهوية. قوم روح ولحق حالك قبل ما يمسكوك، لك روح. معلم شايف الزبون اللي قبل هذا؟ حلاله بنفس الماكينة، لا نظفها ولا عمل لها شيء، والزبون هذاك كان مأمل وريحته طلعانة، شلون نحلو نحن؟ ولي اطلع بالمأمل. وين راي؟ عندي شغل. ما بدك تحلق اجى دورك. ابوس ايدك يا معلم، دقولي من البيت تاخذني عندك ضروري. ثبت حالك على الساوي، لا تتحرك. استنى. معلم انا بحمي صحتك وعافيتك، هذا الزلمة ما عنده رحمه. طلع طلع ايش عم بسوي بزباينه، قوم من فوق بريشك لك روح. وين راي؟ عندي شغل. فوت لجوا، ما في روحه، وعقابي الك بدك تم لاخر واحد لجوا. خليك كمان خلصت. معلم مبين عليك انت معك عصا، يعني ما بتتحمل كف، وطلع ايش عم بسوي بالزلمه، موت كفوف. قوم من فوق بريشك احسن لك، لك روح. عمو هذا عمو وحش بياكل الاولاد، بذبحهم بقتلهم. طلعوا طلعوا شو عم عزيت، روحوا نجموا، روحوا على البيت، روحوا. يلا عمو يلا، روح عمو روح. نعيمان استنى. اهلا وسهلا. نعيمان. معلم انا بطلت احلق، ما بدي احلق. وين بطلت تحلق؟ ايه طفشت لي زباين كلها. ايه والله الايطالي بفرق 15 زبون فيك. بدك تحلق ومستعجل؟ اهلا وسهلا. بدك توشش الزبون تقول له صار لك ساعة بتوشوش الزبون، قعدنا شو توشوشه؟ ما عرفتني ولا زبون. انا بستاهل. ارفع لفوق، لا تخاف.